لأن الشعر يجمعنا شعار أطلقته الهيئة التأسيسية لمهرجان الشعر العربي إسطنبول 2018 وأرادوا للمهرجان أن يكون باكورة أنشطة شعرية عربية تضم مختلف المبدعين المقيمين في تركيا لأن الشعر يجمعنا كان هذا هو الشعار الذي خرج من القلب والشعر رسالة أستاذي وكل رسالة تبنى على المحبة والصدق وتدعمها العزائم الصادقة المخلصة سيكتب لها النجاح إن شاء الله كانت الانطلاقة لا لنلغي دور أحد ولكن لنجمع من حولنا كل من هو مخلص لخدمة أدبنا العربي والشعر خاصة وسيكون هذا المهرجان وهذا ما نطمح له هو العتبة الأولى التي ننطلق منها لما هو أوسع وننادي كل القلوب من حولنا أن يكونوا معنا ويبقوا معنا لأن الشعر يجمعنا المهرجان الشاري تستضيفه جامعة مرمرة تركية ويقوم بجهود شعراء عرب من فلسطين وسوريا كما يشارك فيه شعراء مقيمون في تركيا من بينهم شعراء سوريون ومصريون وعراقيون وفلسطينيون ويمنيون إلى جانب شعراء أتراك وجدنا أن اسطنبول بذر خصبة لجمع هذا النثار من مختلف الدول العربية فقمنا بفكرة هذا المهرجان الذي يسعى لولادة الجمعية العربية للشعراء العرب لنقدم الشعر بصورته الحقيقية صورته المشرفة ونسأل الله المزيد من التوفيق ويسعى القائمون على المهرجان من ورائه لإثبات أحقيتهم في أن يشكلوا مشهدا شعريا له حاضنة رسمية تجد الدعم غير المشروط من مختلف الجهات التي تشجع مثل هذه الأنشطة وعن صدى المهرجان فالقائمون عليه يؤكدون أن صداه عبر مختلف وسائل التواصل يعكس نجاحه المرتقب الصدى الذي حققه المهرجان من قبل أن ينطلق صدى أوسع مما ظننت كنت أحسبه ضوءا في ليل ينتشر فيفسد الظلمة وأراه الآن هو كالشمس يكتسح فيضيء الجديد في هذا المهرجان والفريد من نوعه أنه لا قصدا كبيرا وصل إلى أطراف الوطن العربي وقبل أن يبدأ ويعد هذا الاجتماع واحدا من آخر ثلاثة اجتماعات تحضيرية تسبق إقامة المهرجان الذي يوحد الروح العربية على لسان الضاد أملا بأن تكون القصيدة بوابة الجميع نحو شمس دافئة تغسلهم من وجع المنفى